نعمان العرشي، إذا كان عندك رغبة في التعقيب تفضل. شكرا شكرا على الإجابة هذه. فقط أنا نحب أن عندي زوز ملاحظات، نستغل وجودكم بحذانا. زوز ملاحظات يهموا منطقة نابل بالتحديد، معناها دار علوش وسيدي مذكور، في مسألة من معتمدية حمام الغزاز والهوارية، في مسألة المياه المتدفقة واللي تقريبا أصبحت معناها غرقت المحصول نتاع الفلاحين غاديك، هكتارات يعني من المحصول من الأراضي الفلاحية أفسدت من خلال مياه ملوثة صادرة من 3 مصانع في الجهة. ماذا بينا كان تعملوا معناها تتبعوا الموضوع هذايا. الموضوع هذايا من شهر مارس تقريبا المؤسسات الصناعية هذه قاعدة تاخذ في دعم من أجل أنها تعمل محطات تطهير، والفلوس هذه ما عملتش بهم حتى شيء، فهمتي؟ الملف الثاني هو ملف كيربيس في قربة، واللي هو معناتها فيه إخلالات بالجملة تمس من سلامة المصطفين. هنا نطالبوا بتطبيق القانون، لأن هناك تواطؤ من عديد الأطراف، معناها باش السيد هذايا معناها يخليوه يخدم بالشكل اللي يحب عليه هو، ويتجاوز القوانين ويتجاوز كل سلامة المواطنين. وهذايا كنت تكلمت فيه حتى السيد المدير العام وكالة الشريط الساحلي، وإلى حد الآن ما تقريبا من ماي كلمته، ولكن إلى حد الآن ما صار حتى شيء في الموضوع هذا. وشكرا. شكرا. السؤال الثالث توجه به السيد طارق.